السلام عليكم. اليوم في الفيديو ده ان شاء الله غادي نكملو السلسله ديالنا ديال الكترومغناطيزم دون لو فيد، الكتريسيتي 2 ديال اس ام بي 3 و اس ام سي 3. دونك في الفيديو اللي فات كنا شفنا لو كوفيسيون d'ainduction mutuelle كري يعني ديال واحد البوبين سيتوي على الاكستيريور ديال البوبين اللي كيدوز فيها لو كورون التيرناتيف. فهاد لو كا غنشوفو العكس، دونك غنشوفو لو كوفيسيون d'ainduction mutuelle ديال واحد البوبين situé à l'intérieur ديال واحد البوبين اللي تيدوز فيها لو كورون التيرناتيف. دونك عندنا البوبين N1 كيدوز فيها واحد الكورون دو N1 سبير دو لونغور بتيت L كيدوز فيها واحد الكورون I1 اللي هو التيرناتيف وكيكري لنا واحد لو شون ماغنيتيك على الانتيريور اللي سميتو B1 حتى هو التيرناتيف. دونك عندنا واحد البوبين على الانتيريور ديال هاد البوبين الكبيره. دونك عنده N2 سبير وما تيدوز فيه حتى شي كورون. دونك لا سيرفاس ديال البوبين الكبيره كتساوي S1، لا سيرفاس ديال البوبين الصغيره كتساوي S2. فوالا دونك لو كيستيون ديال هاد الفيديو اللي نحاولوا اننا نجاوبوا عليه هو كالكولي لو كوفيسيون d'ainduction mutuelle ديال هاد البوبين اللي سيتوي على الانتيريور. دونك كيف شفنا في الفيديو اللي فات وكيف شفنا في الفيديو ديال لا تيوريم دامبير لو شون ماغنيتيك كريي ديال لا تيوريم دامبير ديال لو شون ماغنيتيك كريي بار ان بوبين انفيني كيساوي ميزيرو ان اي سور ال. فهاد لو كا عندنا لا بوبين ديالنا عندها ان سبير و لو كورون اللي تيدوز فيها هو اي 1، حيت ميزيرو هي لا بيرميابيليتي دون لو فيد، وهاد ميزيرو كتكاركتيريزي يعني كومون لو ميليو رياجي افيك لو شون ماغنيتيك. ان 1 هو لو نومبر دي سبير، اي 1 هو لو كورون واللي هو ني با كونستون، سي ان كورون اللي هو التيرناتيف فاريابل، سي ان كورون اللي هو فاريابل. كنعبرو له بهاد الرسم لكن فاريابل. دونك سي ان كورون اللي هو فاريابل سور لا لونغور ديال البوبين. Donc d'abord je vois le flux de champ magnétique B1 ou le flux créé par la bobine 1 sur 2 ou le flux de champ magnétique B1 sur la bobine 2. Ce qui c'est le champ magnétique B1 scalaire, la surface de la bobine sphère est égale B1. Donc le produit scalaire ou le module de B1 pour le module de S2 pour le cosinus de l'angle entre B1 et S2. دونك في هاد اللوكال اللي عندنا هنايا دونك لونغل اونتر هادي دونك هذا هو بي 1 كيف كتشوفوا ديال لا ديريكسيون ديال بي 1 طبق لا تيور دو تو بوشون غتلقى لا ديريكسيون ديال لو شون ماغنيتيك على الانتيريور ديال البوبين الكبيره، وهذا هو ديما كتكون نورمال على السيرفاس. هادي لا ديريكسيون ديال اس 2. دونك هادي لا ديريكسيون ديال اس 2 كيف تلاحظوا ان لونغل اونتر لي دو كتساوي زيرو. دونك هنا يمكن نعوض كوسينوس يعني بواحد، ولكن في بعض لي زيكزارسيس كيحط لك ان هاد البوبين ماشي كوم سا، مكيحطهاش لك يعني طوليه، كيحطها لك معوجه شويه. دونك كيحطها لك مثلا بحال هكا الانتيريور، هنا كيحطها لك بحال هكا بحال هكا. دونك لا سيرفاس هي هادي توجور كتكون S2 نورمال على لا سيرفاس، يعني تكون داير بحال هكا، وكيكون لو شون ماغنيتيك داير بحال هكا. لا ماشي بحال دونك لو شون ماغنيتيك كيكون داير بحال هكا، لا طولي بحال هكا بحال هكا، يعني طولي. وكتكون لونغل اونتر F1 و S2 كاينه واحد لونغل تيتا. دونك كاينه واحد لونغل، دونك يكون عندنا B1 داير بحال هكا، F2 داير بحال هكا. دونك عندنا واحد لونغل اونتر لي دو اللي هذا دون لو كا جينيرال كنحطو كوسينوس تيتا. دونك عطاتني لو فلو دو شون ماغنيتيك B1 sur la bobine 2 كيساوي ميزيرو N1 I1 S2 كوسينوس تيتا sur L. دونك شفنا في الفيديو ديال فاش درنا الفينومين d'ainduction mutuelle ان لو شون ماغنيتيك créé par 1 sur 2 تساوي لو كوفيسيون d'induction mutuelle sur le courant liquidose sur le courant liquidose bobine 1 ولا هو الكورون اللي كيكري لنا لو شون ماغنيتيك
واللي كيأدي le phénomène d'induction mutuelle sur le nombre dispar de bobine 2. Donc le flux de champ magnétique créé par la bobine 1 sur la bobine 2 est égal au le flux de champ magnétique créé par B1 le champ magnétique créé par la bobine 1 sur la bobine 2 est égal au coefficient d'induction mutuelle M fois le courant I1 le courant alternatif de C2 sur la bobine 1 sur le nombre de spires N2 de bobine 2. Donc la donne l'égalité de l'expression AD ou de l'expression AD. Donc on retrouve de I1 مع I1 متساويين. donc on retrouve de I1 مع I1 وغنطلعو عند الفوق عطينا ان le coefficient d'induction mutuelle M ou le coefficient d'induction mutuelle M est égal à mu0 la perméabilité dans le vide, N1 le nombre dispar de bobine 1, N2 le nombre dispar de bobine 2, S2 la surface de la bobine 2 fois cosinus θ est l'angle entre B1 et l'angle entre B1 et S2 هي θ و L هو L هو le طول ديال لا بوبين اللي تيدوز فيها لو كورون التيرناتيف. شكرا.